عند التقدم في السن، يبدأ الشخص بالإحساس بتغيرات على مستوى جسمه وقدراته، حيث تبدأ التجاعيد بالظهور، ويتكاثر الشيب والإحساس بالضعف ونقص في الحيوية. ويبدأ البحث عن الحلول والطرق الممكنة التي تقي من تغيرات التقدم في العمر وظهور علامات الشيخوخة. إلا أن البشرة هي أول ما يظهر عداد العمر، في حين قد تبقى علامات الشيخوخة مخفية في الأعضاء الداخلية. وتكمن محاربة الشيخوخة الناجحة والفعالة في التركيز على الصحة والنشاط، ومنع التقدم في العمر من أن يصبح عائقا ضد التمتع بالصحة والجمال. ولذلك لا بد من الاهتمام بالصحة ومكافحة الشيخوخة. وتعتبر الحمية الصحية وممارسة بعض التمارين الرياضية البسيطة بشكل منتظم عنصران هامان في الحفاظ على الصحة والشباب. ولهذا سوف نكشف الآن عن بعض الحقائق العلمية للتأثير الإيجابي العجيب لبعض الفيتامينات في محاربة الشيخوخة وعلامات التقدم في السن. لكن قبل عرض هذه المواد والفيتامينات إليكم بعض النصائح المهمة والمكملة للحصول على نتائج فعالة مضمونة. أولاً، محاولة عدم التعرض لأشعة الشمس لفترات طويلة، واستخدام واقي الشمس لمنع تأثيرات الأشعة فوق البنفسجية. لكن هذا لا يعني عدم التعرض نهائيا لأشعة الشمس، فهذا خطأ يرتكبه الكثيرون. فعرض الجسم والبشر لأشعة الشمس مفيد جدا لصحتنا، لكن الأوقات التي يمكننا الاستفادة من أشعة الشمس بدون ضرر حسب الطقس ومواقع البلدان العربية هي: في الصيف ما بين الساعة 9 و10:30 صباحا، وفي المساء من الساعة 6 إلى مغرب الشمس، على ألا يتعدى وقت التعرض للشمس 10 أو 20 دقيقة حسب حساسية البشرة ولونها. وفي فصل الشتاء ما بين الساعة 10 صباحا و11:30، وفي المساء ما بين الساعة 3 و5. وفي حالة الاضطرار للخروج والتعرض لأشعة الشمس لمدة طويلة، يمكن الاستعانة باستخدام واقي الشمس لمنع تأثيرات الأشعة فوق البنفسجية. ثانياً، عدم التعرض للملوثات والسموم وتناول مضادات الأكسدة، حيث أثبتت الدراسات العلمية أن تناول بعض المكملات الغذائية يساهم في تحسين حالة البشرة، إذ تعمل مضادات الأكسدة على محاربة الجذور الحرة وخفض تكوين مركبات الأكسجين النشطة وترميم أنسجة الخلايا التي تضررت بالأكسدة. وتعتبر التغذية السليمة أفضل طريقة للحصول على مضادات الأكسدة، حيث تشمل مضادات الأكسدة التي يمكن الحصول عليها من الغذاء والتي تساهم في مكافحة شيخوخة البشرة: فيتامين ج وفيتامين ه والكاروتينات وعنصري السيلينيوم والنحاس. وتشمل العناصر التي أثبتت الدراسات العلمية تأثيراتها الإيجابية في محاربة الشيخوخة: فيتامين ج وفيتامين ه والسيلينيوم. فيتامين ج: يعتبر عمل فيتامين ج كمضاد للأكسدة أحد أهم الوظائف التي يقوم بها في الجسم، كما أنه يلعب دورا هاما في تصنيع الكولاجين الذي يعتبر البروتين الأساسي في البشرة وغيرها من الأنسجة. وهو يحارب الشيخوخة عن طريق محاربته للجذور الحرة وما تسببه من أضرار تشمل تسريع عملية الشيخوخة. ويعتبر فيتامين ج أكثر مضادات الأكسدة وفرة في البشرة، ولذلك تتأثر البشرة بشكل كبير من التعرض للملوثات والتدخين والتعرض لأشعة الشمس، حيث يعمل التعرض البسيط للأشعة فوق البنفسجية على خفض مستوى تأثير فيتامين ج في البشرة بما نسبته 30%. كما يعمل التعرض لتلوث المدن إلى خفض مستواه بنسبة تصل إلى 55%.
ويساهم تناول فيتامين ج في خفض خطر الإصابة ببعض الأمراض المتعلقة بتقدم السن، مثل تأثيره في منع أو إبطاء فقدان البصر في حالات الضمور الشبكي المرتبط بتقدم العمر، وخفض خطر الإصابة بتصلب الشرايين، والمساهمة في خفض مستوى ضغط الدم الانقباضي عند تناوله مع أدوية الضغط، وخفض خطر الإصابة بسرطان عنق الرحم وسرطان المعدة وغيرها من التأثيرات المفيدة جدا. ويحتاج البالغون إلى حوالي 2000 ملغرام من فيتامين ج يوميا، ويمكن الحصول عليه عن طريق تناول الفواكه والخضار، حيث تعتبر الفواكه الحمضية وعصائرها من أهم مصادره الغذائية. فيتامين ه يعتبر فيتامين ه أهم مضادات الأكسدة الذائبة في الدهن في جسم الإنسان، وتشكل وظيفته كمضاد للأكسدة أحد أهم ميكانيكيات الجسم الدفاعية ضد تأثير الجذور الحرة، الأمر الذي يعمل على حماية مكونات وأغشية الخلايا الحساسة من الأكسدة والتلف، كما أنه يعمل على وقاية الأحماض الدهنية غير المشبعة وغيرها من الدهون والمواد المتعلقة بها مثل فيتامين أ من الأكسدة. ويساهم تناوله في وقاية البشرة من تأثيرات التقدم في السن، كما أثبتت بعض الدراسات أن استخدامه الخارجي على البشرة يساهم في خفض التجاعيد الناتجة عن التعرض للشمس ويحسن من بنية البشرة. وبالإضافة إلى تأثيره على البشرة، يحارب فيتامين ه مشاكل أخرى تتعلق بالتقدم في العمر والشيخوخة، مثل خفض خطر الوفاة بسرطان المثانة، وخفض خطر الإصابة بالخرف، وخفض خطر الإصابة بمرض السكري من النوع الثاني، والمساهمة مع فيتامين ج في تحسين حالات ارتفاع كوليسترول الدم، وخفض خطر الإصابة بالسكتة الدماغية عند الرجال المصابين بالسكري والضغط وغيرهما. ويحتاج البالغون إلى 1000 ملغرام من فيتامين ه يوميا، ويمكن الحصول عليه عن طريق تناول مصادره الغذائية، والتي تشمل الزيوت النباتية وجميع المنتجات التي تحتوي عليها. ويعتبر زيت جنين القمح مصدرا مميزا له، ويجب الأخذ بعين الاعتبار أن فيتامين ه سريع التلف والتأثر بالحرارة والأكسدة، ولذلك تعتبر الأغذية الطازجة والتي لم تتعرض إلى الكثير من خطوات التصنيع والطهي مصدرا جيدا له، في حين لا تعتبر الأغذية التي تعرضت لخطوات تصنيع متعددة أو للقلي مصدرا جيدا. أغذية لمحاربة الشيخوخة: يعمل تناول الفواكه والخضروات متعددة الألوان المليئة بمضادات الأكسدة مثل الخضروات الورقية الخضراء، والبندورة شديدة الإحمرار، والتوت الأزرق، والجزر، والعنب الأحمر، على منح الجسم ما يحتاجه لمحاربة الشيخوخة. ويجب أن يهدف الفرد إلى تناول ما يتراوح بين 5 إلى 9 حصص ما بين فواكه وخضروات يوميا، كما يجب تناول حوالي 3 حصص يوميا من الحبوب الكاملة مثل الأرز البني والقمح الكامل والشوفان الكامل والكينوا وغيرها من الحبوب الكاملة، والتي تخفض من خطر الإصابة بأمراض القلب وبمرض السكري من النوع الثاني وغيرهما. كما يجب تناول الأسماك الدهنية للحصول على الأوميغا 3 والذي يخفض من خطر الإصابة بأمراض القلب والسكتة الدماغية وإلزهايمر. والحليب ومنتجاته منخفضة الدسم وفيتامين د لخفض خطر الإصابة بهشاشة العظام، والحفاظ على مستويات طبيعية للكوليسترول وخفض فرصة الإصابة بأمراض القلب. كما أن تناول المكسرات مثل اللوز والجوز والبقوليات والعدس يساهم أيضا في محاربة الشيخوخة. ولا بد من خفض تناول الدهون المشبعة واللحوم مرتفعة الدهن
والحليب ومنتجاته كاملة الدسم والسكريات والملح للحصول على حمية صحية تخفض من خطر الإصابة بالأمراض التي ترتفع نسبها في كبار السن. ومما تقدم نجد أن مبادئ الحمية اللازمة لمحاربة الشيخوخة هي مبادئ الحمية الصحية العامة، والتي يجب الحرص على الالتزام بها للحصول على نتائج مبهرة.